وان شاء الله في مع نبيل بن زكري زاد. ومع نبيل بن زكري في الشيش خان اللي عندنا فقره رياضية فيها اسمها فيها جول، هذه كان نقدموا فيها اخر الاخبار واخر المستجدات. ونقول لك اخر المستجدات مثلا يمكن فوزي البنزرتي باش يجي للنادي الافريقي. هذا scoop. قاعدين رابطين معاه، وممكن غدوه ولا بعد غدوه ولا باش يعملوا تنبيه ولا مش يعملوا تنبيه على برتران مارشان اذا كان الامور ما تمشيش وكذا. فما اسم اخر في النادي الافريقي مطروح هو سامي القفصي. ممكن سامي القفصي لانه ثم خلاف حتى سؤال بس باش نكمل مع.